دخليك؟ وين صارت جيال؟ ما بعرف، طولت. لا. Hello. Hi. تأخرتي. ما هيك؟ صباح. ايه جبتوا معي. Yeah. اوبا. حلو الطقس. أهم شيء الجيتار. عنك. ميرسي. المنظر بيعقد. اي والله. انه وقت. كان وقت مش جايين لهون. ما صدقت خلصت فحوصات للجيب. انت ايه؟ ايه. اي والله. كبست منيح فحوصات ايه؟ ايه بس هون بيجي لرايح راسي، عرفت كيف؟ بيروح كل شيء عن بالي. انا هيك كمان بس كون stress بيجي هون هيك شوي بدق جيتار وعلى الخفيف يعني، بس اهم شيء ما حدا يسمع. دخلك عشو جبته؟ نترك شوي للبيكنيك. ندق شوي بنتسلى، نسمع music مع ال view. مش عاجبك يعني؟ اه عجبني عجبني. غرامك ال music انت. دخليك؟ بعدين حتكتب اغاني؟ الي وقت بس يلا قريبا نرجع اكتب. انت اخذتي شيء بعد؟ ايه بعد عندي صف واحد. صف؟ vocalise. ايوه. كيف؟ كثير منيح، الدكتور كثير مهضوم، بس انه ال ambiance بالجو هيك اخذينا كثير انه على مزح، عرفتي؟ كانه music شيء بعدهم بيضحكوا على هول الكلمات اللي بيضحكوا. ايه الماء بتحمل ال diaphragme وهودي. اخذينا كمزح يعني، مش انه جد الخبرية. لا لكن احنا عنا بالجيتار رواق يعني، يعني اللي جاي يتعلم جيتار خلص انه عارف حاله جاي يتعلم جيتار، مش جاي يمزح. هو بركي لأن vocalise. ايه 100% بيضحك ما بعرف شو. لكن انت اغنى ما في شيء جديد سامعنا شو؟ بعد عم اشتغل على غنية هلا. عن قصة معينة. كمان English؟ ايه English. ما بتجربي عربي او شيء؟ بحس style ي اكثر ال English احلى عن جد، بتعبر بكلماتها بطريقة عن جد واضحة. I found a love for me, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me, 'cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time, but darling, just kiss me slow. Your heart is all I own. I will not give